واخيرا وصلت اوروبا. هنا كان كلشي مزيان حتى بان ليا واحد الحاجة اللي عمري ما شفتها، وهنا مشيت كنجري باش نشوف شنو واقع. 50 اورو في الزنقة مليوحه. لا بصح اوروبا فيها الفلوس مشتتة، يعني 50 اورو. مشيت كنجري، خفت مولاها يبان، وهنا بقيت كنجري حتى فلوس عاوتاني. اوروبا مشتتة فلوس. كنت واقفة ما عليا ما بيا حتى وقفت عليا واحد الطوموبيل وانا ندور نشوف فيها، هو يعطيني perquis ديالي و passeport نيشان، وفلوس هادو صور ديال الدار وطوموبيل. بلاصة اوروبا مشتتة بالفلوس، خديت كلشي النهار الاول. وهنا دخلت داري الجديدة اللي عاد عطاني الصور ديالها. هادي داري، الله عيت بديت خفت. هنا بانت لي واحد الورقة مكتوب فيها مرحبا بك في اوروبا. سقيني انا وهذيك اللي حدايا، سقينا بالماء وانا نعمر لهم الماء مزيان حيت انا فرحانة. دوري راسك وردي، وانا ندورو بالزربه. وهنا كانت مفاجاة، الفلوس، كنت لبس الفلوس باقي بزاف. شدتني السخفه، طاح لي tension، كلي كنترعد. خصني شي بنانه، خديت بنانه باش نبرد على قلبي، وما تخيلوا شنو لقيت. حتى البنان فيه الفلوس، ميمكنش. انت كيفاش فلوس انا غشتها؟ ماما كتصور هادشي غير الفيديو. ماما كتكذبي على الناس، ماما راه كلشي كيدير بحال هكا. والله ما خدمتي لقيتيهم. ماما غير باش نوريهم زعما الدنيا ساهله، فهمتي؟ هادو فلوس ديال من؟ هادو فلوس، هادو فلوسك. ارس ندار حيدي الي صافي. ماما هاكي فلوسك.